Yo واش نحيكم Super Bike une nouvelle vidéo. اليوم ان شاء الله غادي باش نشري موطور ديالي جديد الخوت من la maison Scemati GT 300 هو الموطور اللي غادي ناخذ ان شاء الله. ودابا غادي la maison ديالهم الكبيرة الخوت اللي كاينه في عين عتيق، غادي نمشي باش ناخذ نستلم تما الموطور ان شاء الله اللي كيسايني، وغادي يكون اول لقاء ليا مع الموطور. وهذا هو الموطور اللي شريته الخوت Scemati GT 300. قول لي بصحة في les commentaires الموطور اللي اللهم بارك من اول ما سكتو، وتقريبا انا هو اول واحد درت ليه فيديو في المغرب في يوتيوب. من نهار سكتو الخوت عجبني هذا الموطور بزاف، اللهم بارك، ناضي تبارك الله الخوت كامل مكمول، هاد ال double V لاصقه كلشي ناضي اللهم بارك. هما الخوت هذا هو الموطور ديالي اللي كتب ليا، ها هو كما كتشوفوا. Déjà الخوت كنت درت لكم عليه فيديو ومازال غندير فيديوهات دابا عليه ان شاء الله. Design خطير اللهم بارك اللهم يسر. عرفتوا اخوت في هاد اللحظة باغي وقتاش نركب على الموطور ونخرج به للطريق، حيت باغي نجرب الموطور ديالي كيفاش غادي يكون ان شاء الله. واخا في تيستيت ال Scemati GT 300 ولكن باغي نعاود نتيستيها. المهم الخوت اول خرجه ليا بموطور، بسم الله توكلنا على الله. دابا الخوت كما كتعرفوا حنايا مازال rodage 1000 كيلومتر الاولى، ما خصنيش نفوت 5000 les tours. وتكيس على الموطور و déjà هذا راكم عارفين الخوت. Déjà صيفطوا لي واحد ال fichier فيه كاع les informations نقدر نحتاج على هاد la moto، فيها كلشي اي حاجة، شحال كتهز ديال الزيت، اي حاجة ديال هاد الموطور صيفطوها ليا. Vraiment هم التقليعه كتحس ب la moto فيها الجهد، كاين الجهد اللهم بارك. وغادي دابا ب mode éco، mode éco ما كيطلقش لك كاع les chevaux اللي في الموطور. نحاول مع ال rodage ديالها، حيت راكم عارفين الخوت ال rodage هو الموطور. الا بغيتو الموطور يطول معكم ويصبر معكم بزاف هو ال rodage، ال rodage مهم. اي موطور خديتوه جديد حاولوا تروديوه مزيان. المهم غادي دابا بشوية، راكم عارفين rodage عندك واحد 1600 كيلومتر مملة ديال ال rodage، فهمتي، كتكون غادي بشوية c'est normal. Mais موراها صافي، موراها الحياة السعيدة في الطريق، راك الجهد ياك الخوت. وقول لي بصحة في les commentaires، صراحة واحد الفرحة لا توصف باش كتخرج موطور جديد. راه الحياة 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 الحياة. كما كتشوفوا اول 2 كيلومتر ضربتها مع هاد la moto، جلساتي فيه عالية يا سلام، كتحس براسك راك غادي. عرفتوا الخوت راه واحد الاحساس واعر باش كتكون يلا واخد الموطور، راه صافي كتكون مصدوم، فهمتي، ما هي مصدمه من فرحه وكل شيء. راكم عارفين الخوت داكشي علاش لاكيت في الهضرة صراحة والله الخوت. ودابا الخوت ما مونطيش هاد la vidéo حتى كنت ساليت rodage، والحمد لله rodage طلع ناضي وموطور عطا مزيان في الطريق اللهم بارك. ومازال جايين فيديوهات اللي ناضيين بهذا الموطور ان شاء الله، وهربانين التصافيرات وكل شيء ان شاء الله الخوت. بالنسبة لل rodage الخوت درت فيه 1600 كيلومتر، عاد كسريت la moto شوية. وراكم عارفين ال rodage الخوت راه هو اهم حاجة في الموطور. وساليتو الخوت في 3 الصيمانات، 1600 كيلومتر ضربتها في 3 الصيمانات. و rodage وعندك اسيدي الزيت الاولى درتها الخوت في 1000 كيلومتر الاولى، ماشي بحال الموطور صغير، موطور صغير خصك تبدلها غير في داك 300 كيلومتر الاولى. و déjà الخوت كتقدر تكونيكتي la moto ديالك بالبلوتوث وتمشي مزك مع راساتك. دابا في هاد la vidéo ما ندير لكم لا accélération ولا والو، راكم عارفين الموطور مازال rodage. غادي نتكايسو في هاد الفيديو الجايين تنساليو ال rodage ديالنا ان شاء الله، و après تيستيو ان شاء الله في الطريق. دابا نشوف الا قدرت تجي ليها ديك la bulle اللي كانت عندي في la Benelli اللي هنايا، غتجي واعرة الخوت. بزاف بزاف ديال الافكار يقدروا يجيو في هاد الموطور صراحة. دابا ما نرجعوش على l'autoroute حيت rodage، انا نرجعو على طريق البحر بشوية بشوية دوكا دوكا. ما لابس les gants الخوت، راكم عارفين كنجبد التليفون كنبقى نصور و les gants ما عنديش كيفاش ندير. اللهم بارك. يلا نقادو المرايات على حسابنا بحال هكا، راه صافي المرايات بعدا تيبينو كلشي. شي نهار دابا نخدم لكم la radio ولا شي حاجه. ما بغيتش نخدم دابا الموسيقى على ود ال copyright، راكم عارفين. بالنسبة للموسيقى الخوت في الطريقة فكتسمع ب qualité طالعه اللهم بارك ومجهده. وحتى بالنسبة la radio الا بغيتي تكون غادي مثلا طالق راديو كتسمع شي حاجة حتى هي كتطلق مجهده. وعاد كيعطيوك معاه واحد ال clé USB الخوت، كيجي تحت ال coussin وكيعطيك la boîte ديالو معاها. هذاك ال clé كيكون فيه déjà فيه واحد الموسيقى، ولكن تقدر ت supprimer ديك الموسيقى ودير الموسيقى اللي بغيتي نتايا. déjà داك ال clé كيكون فيه واحد 32 جيجا، يعني هزت لك شحال ما بغيتي د الموسيقى. فهاد اللحظات الخوت كنت يلاه كنحاول نشوف ونستكشف هاد الراديو كيفاش يخدم، هاد ال poste كامل كيفاش يخدم الخوت. هاد الصيف كامل دوزتو بلا موطور، البائسة، اكتئاب، والله يصير اكتئاب. الحياة بلا موطور ما تتسوى والو. الا كان شي واحد تيعجبو بحال هاد الموطور الله يسهل عليه الخوت، كلشي ديال الله، وواحد النهار غديرو اي حاجة. المهم هي العزيمة، الافكار ديالك كيكونوا نقيين وكتقاتل، فهمتي؟ اشو ما كرهتش وقتاش نسالي rodage ونهبط l'autoroute accélérer انايا. والله الا ما كرهتكمش دابا كاملين تشريو شي سيماتي بحال هادي، اللي كيتمناها يشريها ان شاء الله، واللي عنده واللي باغي ما اكثر الله يسهل عليه، واللي عنده ما اكثر وباغي ما اكثر الله يسهل عليه، الله يسهل على الجميع الخوت. صراحة ما ديوش عليا دابا هاد الهضرة، فهمتي؟ كامل تنقول راه ما يمكنش، راه واحد الاحساس اللي واعر، راه اللي déjà جرب انه يشري موطور غيفهم هاد ال plan، انك ملي كتكون يلاه تشري موطور واحد الاحساس اللي واعر واعر بزاف. دابا غندخلوا ان شاء الله نديرو l'essence واحد البومبايه كاينه هنايا. déjà هذاك البيدوزه اللي جبت فيها جوج عطاو، و déjà مساكن هما داو لي 50 درهم l'essence الخوت، ودابا غنزيدها وتطلع واحد 3 الشرطات ولا 4 الشرطات. المهم الخوت دابا دخلت اقرب بومبا بانت ليا باش نزيد l'essence، ونشوف شحال نزيدو ان شاء الله. غنزيد شي 30 درهم ولا 50 درهم. راكم عارفين دابا l'essence الخوت ولا داير 15 درهم ونص، يعني الا زدتي واحد 50 درهم يلاه كدير شي 3 يطاو شي حاجة والو. كما كتشوفوا الخوت ال contact راه جا القدام، كنحيدو من تمايا باش نحل الخوت réservoir. كنسين السيد اللي يجي باش يدير لنا l'essence ان شاء الله. ومامي كي جاك الموطور؟ الله يبارك، الا مشيتي بالعقل الله يبارك. راكم عارفين الخوت الوالدين ديما تيبغيوك الخير، واللي عنده شي ميمه الله يخليها ليه، واللي فقدها الله يرحمها الخوت، والله يخليكم والديكم. المهم الخوت ال système ديال ال rodage ديال هذا الموطور اللي déjà قايس في داك ال fichier، هو انه كيقول لك في 1000 كيلومتر الاولى ما تفوتش 5000 في les tours، وفي 1000 ما بين 1000 و 1600 كيلومتر ما تفوتش 6000، وقبل من المهم قبل من 2000 عاوتاني ما تفوتش 10000. يعني مورا 1600 تقدر ت accélérer la moto شوية، فهمت؟ 10000 déjà قربتي للاخر. ما هنا غنديرو داك ال rodage اللي عاطينا غادي نديرو ان شاء الله. شوية عندنا ما خاصها والو هنايا، الله يجعلها نمشي تحت من 5000 هاد الوقت كامل، ما عنديش كاع ندير المشكل، فهمتي؟ حتى انا اصلا داير في بال ما accélérer حتى الموا 2000 ان شاء الله، 2000 كيلومتر هذا ن accélérer به. الا غطيت l'accélération كتبقى تسمع داك بق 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 بق. اول 10 كيلومتر. هذا هو ال plan الخوت، حتى هنا نكون وصلنا la fin ديال هاد la vidéo. نتمنى نكون خفيف على القلب ديالكم وتكونوا فرحتوا معايا حتى نتوما بالموطور اللي شريت. تحياتي لكم ال Super Biker كالعادة، la qualité qui parle. بانوا في les commentaires كاملين الخوت، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. ها هي الانستغرام ديالي، دخلوا تابوناو تمايا، كنكون ديما actif تما. تحياتي لكم ال Super Biker، توز.